ولا تحفل بمالك واله عنه، فليس المال إلا ما علمت. لا تبالي به، أله عنه، اشتغل عنه، تغافل عنه، لا تجعل وكدك كله، لا تجعل جهدك كله، لا تجعل قصدك كله إلى ذلك المال. كيف تنميه، كيف توسعه، كيف تفعل كذا وتفعل كذا فتشتت قصدك ويتفرق عليك رأيك. كانوا يقولون اعمل لوجه واحد يكفيك كل الأوجه. فلا تحفل بمالك واله عنه، لأن المال في الحقيقة لا على جهة المجاز، المال على جهة الحقيقة هو ما قد علمت. لأن مالك هذا الذي تظنه مالك يتركك أو تتركه فتفارقه ويفارقك، أما علمك فهو حقا مالك الذي لا يفارقك ولا تفارقه. لذلك هذا الذي يلهيك ويسحرك بدل أن يلهيك قله عنه، لا تحفل به، احفل بعلمك، لا تلهو عن العلم، إذ ذاك مالك على الحقيقة فاستكثر منه أو فأقل. تريد الثراء، تريد كثرة المال، فاستكثر إذن، ها هو المال، هو هذا العلم.